اليوم 15 يوم هذه تقريبا باش داز الزلزال. الحمد لله الساكنة رجعت مطمئنة بعدا بخير وعلى خير، وتينعسوا الناس في ديورهم وكل شيء، والحمد لله الجمعيات والناس ساهموا ديالهم بالكثير وقليل وبالدم ديالهم وكل شيء، منهم الملك سيدنا الله ينصرو. الحمد لله الساعة بخير وعلى خير. الله يرحم الجميع، الله يرحمهم، اللهم اغفر لنا ولهم، واللي كان blessé الله يشافيه، الله يشافي العباد جميعا. الحمد لله، الحمد لله ونشكروه. حنا جينا من طنجه، كتفكرنا هذه الجمعة هذه بالافات اللي وقعت لنا هنايا في تارودانت بالنسبة للزلزال، والحمد لله شفنا التلاحم ديال المغاربة ديالنا وكل شيء الحمد لله ماشي منظم. دابا كنشوفوا الامور بحال استقرت والحمد لله، والله يخلي الشعب ديالنا والملك ديالنا ويخلي لنا كل شيء ديالنا الحمد لله، وحنا بخير والله الحمد. كنتمناو من الشعب يكون ديما هيدا لحمه واحدة ان شاء الله. اليوم 15 يوم وبخير وعلى خير، ذاك الخوف راه حيد الحمد لله، مع الناس ولاو المال مجراها الحمد لله بخير وعلى خير، والمعاونه الحمد لله راه فرحتنا وفرحونا الجمعيات وفرحونا وبخير وعلى خير، وحتى الناس تاع تما راه كلشي بغى يتعوض لهم ان شاء الله، وكلشي بغى الناس تعاونوا بيناتهم وبخير وعلى خير. اليوم 15 يوم باش فات هادشي ديال الزلزال، الحمد لله الوقت راه رجعت للوضع ديالها والناس ولاو بخير وعلى خير، وجات المساعدة كي قلت لا سميتو المناطق ديال تارودانت والناس فرحوا بها وعاونهم سيدنا الله ينصرو ويطول لنا في عمره والله يشافيه. اللهم لك الحمد، هو بخير اللهم لك الحمد. المهم كلشي الاوضاع راه ولات بخير وعلى خير، ودابا غيبداو الاصلاحيات ديال اللي تشقات ليه شي دار ولا طاحت ليه شي دار كيعطيهم المعاونه. ايوا الحمد لله، الله يكمل كلشي بالخير والله يرحم الجميع اللي داتو ساعته الله يرحمه. هذا ما كاين اخويا، تبارك الله عليكم. اليوم الجمعة هادي 15 يوم باش كتفكرنا ب 15 يوم باش داز هذا الزلزال هذا اللي ضرب هنا الحوز وضرب مدينة تارودانت وشيشاوه والمهم المغاربة تخلعوا وداز واحد الهلع زعما اللي كان صعيب، وكانوا اموات وكنترحموا عليهم من هذا المنبر، وكنقدم الشكر للسلطات اللي قدموا مجهودات كبيرة، ومنهم سيدنا الله ينصرو حتى هو اللي دار واحد المجهود جبار وعطى التعليمات ديالو للعمالات والاقاليم والمغاربة حتى هما اللي داروا اللي تضامنوا. ودابا الامور الحمد لله، راه الحمد لله الناس راه رجعت للمنازل ديالهم. المهم الحمد لله بداو كيسيروا عاوتاني، كيرجعوا للروتين ديالهم، الدراسة والاجواء العادة بدات كترجع شوية. بعدا هنا مدينة تارودانت هما في الجبال باقي الناس شوية متاثرين، ولكن كاينين مؤسسة محمد الخامس التضامن حتى هي قايمة بالواجب ديالها، والدارك المهم جميع السلطات قاموا بالواجب، وكنشكرهم من هذا المنبر. والحمد لله حنا راه شعب واحد وكنتضامنوا بعضياتنا الحمد لله. هذه كتعطينا واحد الصورة زعما ما نقدرش نوصفها لك.